مساء الخير. حلقة النهاردة إن شاء الله عن استخراج النص من الصور أو ملفات الPDF، وطريقة هقولك عليها تكسب منها فلوس تانية، وبالدليل هوريك ناس كسبة قد إيه مبالغ كبيرة من الموضوع ده. سواء هتستخدمه لنفسك، الحلقة دي صدقني هتفيدك لو أنت صاحب مدونة أو حابب تستخرج النص من الصور أو الملفات الPDF دي. سهلة هتبقى معاك، زائد اللي أنت لو هتبيع الخدمات المصغرة هتستفاد تاني فيها. دي قناتنا، لو انت اول مرة تشوفنا يا ريت تعمل اشتراك في القناة وتفعيل الجرس، اكون شاكر لك. ونبدأ على بركة الله حلقة النهاردة. وطبعا ده موقع خمسات ناس كتير عارفاه، اللي هو بيبيع الخدمات المصغرة. انا حبيت بس اوريك عينة او ناس بتبيع الحاجة دي بحاجات رهيبة. يعني لو دخلنا لو بصينا على ده هنلاقوه باع 5 مرات تفريغ جميع انواع الملفات الى نص. 5 ب$5 ب$25. هتلاقي في ناس بايعة بمبالغ كبيرة. هنا 25 اشتروا منه، بيكسب $5 في كل بيع. طبعا هتلاقي ناس كتير بايعة ارقام رهيبة يعني، بس هو البحث بيبقى في ما بيعرضش الكل مرة واحدة. يعني بتلاقي في ناس بعد خدمة بتظهر في الاول. هنا 25 مرة، برضو هنا 56 مرة من تفريغ الصور او الاكسل كنظام ملف وورد. ادي بالنسبة اللي انت هتكسب فلوس ازاي. نخش بقى على الشرح، اللي احنا عشان في ناس اكيد داخلة الفيديو بس هدفها اللي تعرف ازاي تستخرج النصوص من الصور بطريقة سهلة. خلينا الاول نجيب صورة فيها نص زي كده. ده ملف PDF. خلينا ناخد النص اللي مكتوب ده كسكرين ونشوف كده هيشتغل معانا ازاي. خدنا الصورة سكرين زي ما نتوجه بقى لجوجل، موقع جوجل الشهير طبعا زي كده، وهتفتح النقط اللي فوق وتختار درايف اللي هو جوجل. وهاجي هنا هفتح مستند جديد. بس عاوز اقولك على حاجة قبل ما تفتح المستند او تحميل ولا لازم تيجي هنا عند الضبط الاعدادات، تختار كلمة اعدادات. بنزل تحت كده بلاقي هنا تحويل الملفات اللي بيتم تحميلها لملف مستندات جوجل. لازم اعلم عليه وادوس تم. بعد ما دوست تم باجي اخد الملف بتاعي. هنا طبعا لو انا هحمل مجلد كبير، اما انا بالنسبة لي هحمل صورة. باجي بختار الصورة بتاعتي، وليكن اللي هي دي اللي احنا خدناها من الملف الPDF. وباجي افتح الصورة زي كده. طبعا هي دي صورة عادية ما فيهاش اي حاجة، مش هينفع تعدل فيها اي حاجة. باجي اعمل كليك يمين واعمل فتح باستخدام مستندات جوجل. وزي ما حضراتكم شايفين كده طبعا هتلاقوا دي الصورة اللي احنا خدناها، وتحتها النص موجود معانا. نشوف كده بقى. هنا بيقول لي القصة، اول القصص دي هذه القصص موجود يعني المتفرقة وكده. كل الكلام معايا مظبوط. هشوف هنا لو سمحتوا لأنفسكم بوضع عنوان دي، هل دي موجودة ولا هو جايبها منين الكلمة دي. هل لقوها هنا موجودة اهي. لو سمحتوا لأنفسكم بوضع عنوان لهذا المجموعة كده احنا خدنا، وخاصة لهذا المجموع وهكذا. حول لنا الموضوع كله كصورة لنص. ممكن بعد كده تعرض تبيع بقى الخدمات اللي انت عاوزها. هنا بتصغر الخط بتاعك لو احنا هنصغر الخط يعني، او عاوز اكبر الخط. دي حاجة ترجع لراحتك بقى، عاوز تاخدها نسخ كوبي زي ما انت عاوز يعني هنا النص دي 7 والنص ده 37. ممكن اخليهم مثلا 20 يبقى متناسق يعني، بحيث لو انا هاخده على ملف وورد على طول ادي النص بتاعي جه تمام، مفيش اي مشكلة. بس في اخطاء لو نلاحظ العمق والمفاهيم والكلام ده. ممكن اجي على علامة التحقيق الاملائي ده وادوس عليها واقول له قبول قبول. كده قال لي المحتوى جيد ومفيش اي مشكلة. واكيد طبعا المعلومة وصلت لحضراتكم. فيا ريت لو استفدت من حلقة النهاردة ما تنساش معانا تشترك معانا وتنضم لعيلتنا في قناتنا. واكون شاكر لك طبعا لو انت بقيت عضو معانا في القناة. ولو عندك اي استفسار اكتبه لنا في التعليقات تحت، وان شاء الله هبحث لك عليه لو انا مش عارفه، ونعمل حاجة في اقرب وقت. وشكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.